لاباس عليكم؟ كي درتو؟ غتشوفوني لابسه الجلابه والشال، تقولوا فين كانت هادي؟ مشيت جبت خالي من المدرسه، يلاه كي دخلت للدار. ايوا وعندي خبر واعر اليوم، انا راه فرحانة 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 فرحانة. بعدا كاع ما وريتكم ال meuble TV كيفاش طلعت واعرة صراحة. كنا باغيين نزيدو حتى واحد الكوارتز ولا ما عرفتش كيقولوا له، بحال الرخام، mais ما عندناش l'espace كبير باش ان حنا نزيدوه، donc خلينا ال meuble TV بحال هكا. درنا des niches، هاد البلاصة راه كتشعل كاملة بالضو. هنا ال cheminée، شوفوا كي جاي، راه ال cheminée زعما كيشعل ديال بصح. وهنا هاد البلاصة خليناها مخبعه، درنا ال bardage، mais ملي كديري فحال هكا كتحل. voilà، حتى هي فيها des niches اللي نقدروا نخبعوا فيهم شحال من حاجة. donc و bien sûr التلفازه ديالنا من الكترو بوصفيحه، ها هي واعرة OLED اللي عاد خرجت الاخرى. صراحة ما عنديش فكرة في هادشي صايب اللي كيديروا. وان شاء الله اليوم غادي يوصلونا les salons ديالنا. كما شفتوا الطبيلات ها هما، مازال خصني نزيد الزاج فوق منهم، راه دفعناها البنات باش يتصاوب الزاج. الصراحة التريه، خليت التريه ديالي، كنت في الاول غادي ندير هنايا الخشب منقوش، mais après منين دخلت تنشوف وليت تنشوف ان اي حاجة simple ولات هي ال tendance. سير نقلب لكم الكاميرا باش تشوفوا كلشي. هي الدخلة ديال الباب على يديكم اليمين كتلقى هنايا. هنا normalement كنت باغا ندير المرايات، وان شاء الله هما اللي غادي ندير باذن الله، راه حتى هما خديتهم من عند la maison بنشري. وهنا كيف ما كتشوفوا هكا كتجي ال meuble TV. هنا ان شاء الله غادي تحط le salon beige اللي كنت عطيتكم الاختيار ما بين doré او beige. En fin de compte اختاريت البيج. هنا واش بان لكم ندير papier peint ولا ندير المرايات؟ قولوا لي شنو بان لكم. انا ما بغيتش نشارجي بزاف، surtout بغيت نلعب على les coussins، على les accessoires، على هادي، donc ما بغيتش هذا نزيد فيه. هنايا الشرجم، بعدا l'avantage عندنا الشراجم كبارين والدار مشمسه. هنا en face كتلقاو le salon البلدي اللي خليت voilà باش تشوفوا القبص اللي الطريقة ديال الخشب. vraiment درت la simple وجاي حلو وجاي مع la séparation اللي درنا. هاد الطبالي اللي درنا البنات. donc كما قلت لكم هنا مازال غادي نزيدو، غادي نزيد الطبيلات، غادي نزيد ليهم الزاج وخلاص. غادي تشوفوا الفراش كيفاش غادي يجي. شوفوا على منظر كنطلعوا عليه. هنا مازال غادي نديرو بزاف د الحوايج في le jardin، غادي يعجبكم حتى هو. sinon هنا كطلعي جوج درجات، هنا غادي ندير واحد الرخامه كبيرة ما عرفتش شنو كتسمى، وغادي نجيب الجنب ديالها كلهم بال LED، غتجي واعرة. هنا الصالون اللي كان عندي البلدي درتو هنايا، الصراحة ما كنتش عواله نديرو هنايا، ما نكذبش عليكم. ها نتوما، mais هذه كانت الفكرة ديال ماما، قالت لي زعما مازال جايينك المناسبات، غيجيو الحباب، غيجيو الناس، خصهم فين يباتوا. انا كنت الصراحة الفكرة ديالي كنت باغا ندير شي صالون رويمي هكا اللي نجلسو فيه، ما قالت لي ماما لا، علاش تضيعي زعما هذا، ضيعي طلامطك زوينين وجدادين وخلاص زعما هذا. قلت لها صافي نتوكلوا على الله، درت هكا ما بغيتش نتغانن معاها بزاف. وهنا كما كتشوفوا هنا بلاصة l'interphone، راه ان شاء الله غيجي هاد الايام بالكاميرا باذن الله. وهنا فين غيكون l'autre salon اللي حتى هو دابا تشوفوا كي داير. هاد البلاصة هادي خليتها هكا حيت غتكون واحد البوفه كبيرة ان شاء الله. المهم نتوما غادي تشوفوا تبارك الله maison بن شريف دارت لي داكشي خطير. تحية لجيراني، اخباركم البنات؟ تبارك الله ما شاء الله كلشي تباع هنايا تبارك الله. donc راه bientôt غادي يبداو ال tranche الثالثة يمكن. شوفوا كي كيجي vraiment غيجي داكشي زوين. هنا غادي نديرو ان شاء الله التلفازه، وغادي ندير شي papier peint هنايا c'est sûr باذن الله ان شاء الله. et voilà هانتوما عطيوني رايكم في الذوق ديالي انا والزوج ديالي. وعاد الطواليت مازال خصنا نكملوه. المهم راه حنا غاديين بوكا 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 دقه دقه بالمهل كيتكال بودنجال. السلام البنات. شو السلام البنات، انا راه ضغط نسيت انني ناسيه البا ديال ال vlog. المهم راهم جاو بداو كيركبوا، sinon نسيت بلي جابوا لي حتى بيت النعاس، وخصني نوريكم بيت النعاس قبل اختي. خصكم تقولوا لي على قبله وقولوا لي كي جاكم موديل ديال بيت النعاس. صراحة غتصاوب ليا داكشي واعر. message لواحد الاخت، كنت صورت في البيت ديال ماما داك النهار ومعانا، كنت قلت لكم بلي هذاك راه بيت ماما ماشي بيتي، mais en attendant انا جالسة فيه. بقات عليا الكذابه، قتلتني بالضحك فيك الفيش والعياقه. ها انت ناعسه في داك البيت، علاش نفيش وعلاش نعيق وعلاش نكذب؟ ها بيتي normalement كان بيتي مازال كيتصاوب، دابا عاد يتقاد باش تعقلوا على قبله. هاي شوفوا بيت، شفتوا ها بيتي، ها بيتي انا ان شاء الله يا رب. donc هنزيد نوريكم هنا كاين dressing وال toilette، داكشي مازال حتى نقادوه. هانتوما تغدينا. شوفوا انا صورت لكم غير الروينه، ما صورتش لكم داكشي مقاد، بس انا ديما ولات عندي ضروري salade niçoise هكا خضيره. هادو البنات بالمكور صوبتهم ربيعة البنت اللي معايا، تنقول لها توريكم الطريقة. عرفتي دارت دير الكفيته كتلوي عليهم الكروم، شنو هذا سميتو؟ ياك الكروم المكور، هو الكروم مراقب المكور. وعاد صراحة لذيذ، عاد عندهم شرب وتكتوك. لقيتوني البنات تغدينا وخليتهم هما كيفرشوا، ما بغيتش نحرق المفاجاة، قلت والله ما نشوف حتى نشوف الاخر ال résultat final ان شاء الله كي غادي تجي. en attendant قلت غادي نشقق شعري، غادي نضربها بواحد الشقيقة مولاتي هي هذيك، ونجلس واحد الساعة المكانة وندخل ندوش. en attendant يوجدوا ان شاء الله بيت النعاس والصالونات. vraiment البنات الزيت واعرة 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 واعرة. بغيت نوريكم اللون ديالها كيفاش داير، عرفتي ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش. عرفتي واحد شو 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 الاعشاب اللي فيها، عرفتوا البنات؟ فيها زيوت اساسية، فيها اعشاب، فيها بذور طبيعية خطيرة، تخليطه ديال الغدايد، فيها vraiment راه واحد الحاجة، واحد المكون فيها غير بلا ما نقول لكم، عرفتوا غير باش كيجيبوه vraiment تيريسكيو، vraiment واعرة واعرة، زيت خطيرة. الناس اللي كتعاني من تساقط ديال الشعر، الناس اللي كتعاني من شعرها مشوك، الناس اللي شعرها فارغ، اللي بغا كتنوض vraiment الخلفة، كطول الشعر، بعدا تطوال الشعر هذه عند شي حاجة واعرة، كطول الشعر، كتنوض الخلفات، كتعمر، كتنقص التساقط ديال الشعر، vraiment غزاله، الزيت واعرة. راه بلا ما نهضر عليها، راه غتدخلوا la page غادي تشوفوا les audios ديال les clients، الناس تيقولوا عليها كلشي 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 تيشكر sans exception، كلشي الحمد لله تيشكر. وكاين ها هو حتى هاد السبراي كاين ف la gamme، هاد السبراي تبقاي هي جالسة وانتي كتشققي به شعرك فحال هكا، هي كتشققي كتشققي، ما كيخلي لا ريحه في الشعر لا حتى حاجة، وكيسرع النتيجة. شتي هذا كوني جالسة في النهار ما بيك ما عليك، تفكري وشققي شعرك شققي شعرك شققي شعرك، ما عنده ما يدير لك، ما عنده ما ياديك، وما كيخليش الريحة في الشعر، وكينشف وما غيخسر لكش brushing. هذا سبراي طبيعي 100%، فيه 125 ml. وكاين الشامبوان راه عندي الفوق في الحمام، انا براسي عاد نعيط لهم باش يجيبوا لي قشاوشي د الحمام باش ندوش هنايا. وهذا السيروم، هاد السيروم راه ما يمكنش البنات، ما يمكنش ما يمكنش. بعدا السيروم، بعدا الشامبوان طبيعي 100%، داكشي اللي كانوا كيستعملوا والدينا. شوفوا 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 ليا السيروم كيفاش داير، عرفتوا la brillance اللي كيخليها البنات في الشعر، عرفتوا la brillance. شوفوا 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 غير الفرق، شوفوا هي هنا يدي، شوفوا شوفوا عرفتي كيخلي واحد la brillance. شوف تبارك الله les clientes parfois كياخذوا خطير ال sérum، ال sérum واعر واعر واعر، داك التشنتيف داكشي اللي كيبقى في الشعر عرفتي ما تيبقاش، واعر. بلاتي يا صايب كنصور فيديو vraiment البنات، كنصور فيديو vraiment البنات، كنصور فيديو vraiment البنات. اللي بغات تكوموندي راه ال pack تيبقى كامل، عندك زيت كبيرة فيها 100 ml وفيها سبراي، وكاين انا غنشقق شعري غندخل الحمام، والسيروم، وفيها الشامبوان، كتبقى ب 625 درهم، فيها livraison gratuite. هذا ال pack الكبير. كاين pack صغير كتكون فيه زيت صغيرة فيها 50 ml كيبقى ب 525، وقسما بالله الى القيمة ديالو الى اكثر منه. Vraiment produit واعر. وانا غنخلي لكم la page، دخلوا قراو les témoignages، دخلوا شوفوا هي في هذيك à la une les clientes. عرفتي les audios راه ما يمكنش، les audios اللي تيوصلوني راه ما يمكنش، والله العظيم كلشي تيشكر. واعرة واعرة واعره، راه زعما الا ما خديتيهاش كوني اكيدة غتندمي. Vraiment فن فن، عرفتو كتستعمل حتى الوليدات الصغار، ما عندكم مناش تخافوا، غزاله طبيعية وفنه. البنات اللي بغيت نقول لكم وبغيت نحرق لكم مفاجاة الصراحة، خصكم تشوفوا داكشي en fin de compte كي جا. الا وريتكم كلشي ما غاديش يبان لكم، ولكن ساينوا la vidéo vraiment ان شاء الله باذن الله غنحطها لكم في انستغرام وفي يوتيوب. الناس اللي بغاو يشوفوا في انستغرام راه كندير vraiment داكشي واعر مسابقات. الناس اللي ما عندهمش انستغرام ديالي انا غنخلي لكم انستغرام ديالي épinglé في le premier commentaire. وبالنسبة للناس خلاص اللي باغيين يتبعوا تما غنخلي لكم les tags، les numéros التليفون ديال maison بن شريف، واصلا غنخليهم لكم في الفيديو الجاي ضروري. تبارك الله عندهم داكشي اكثر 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 من رائع وما غاديش تندموا. راكم عارفين انا باش كنعطيكم شي recommandation، راكم عارفين كنصيفطكم للبلاصه الصحيحة. والحمد لله كاع الناس اللي كيجربوا اي حاجة كنبارطاجيها معكم راه عارفين شنو كاين. واصلا تلاحظوا راه ما كنخدمش مع اي واحد وما كنبارطاجيش اي حاجة، وهادشي ماشي collaboration. خلصت فلوسي تما اقسم بالله العلي العظيم وربي شهد عليا. ولكن كيف ما نبغي لراسي الحاجة الزوينة راه كان بامكاني شحال من عروض جاوني باش انني ندير فابور gratuitement، ولكن انا ما بغيتش. علاش؟ لانني بغيت ندير شي حاجة اللي نكون عاجباني ومقتنعه بها وفي جهدي وجيبان. عرفتوا تخيلوا البنات من فوقاش جبت غالي مع الوحدة oui جبت غالي مع الوحدة. ايوا يا البنات تخيلوا من الوحدة والدراري هنايا تبارك الله ما سالاو ليا بيت الناس حتى ل 11 عاد خرجوا، ما دخلت ندوش حتى 12. شوفوا العكز اللي عطاني الله. بقيت اصلا كنت كنقول ما غاديش نطلع نشوف، ولكن اختي الغرور ماشي الغرور شو كيقولوا، لا درني راس التبرقيق من الاخر. احنا المغاربة فينا التبرقيق اختي، قدرتش نصبر. Vraiment داكشي جا اكثر من كما كنت كنتمنى. Vraiment كنقول maison بن شريف تبارك الله عليكم، تبارك الله على خدمتكم، وتبارك الله على الذوق ديالكم. Vraiment ما شاء الله عليكم والله، عرفتي ابهرتموني. Surtout بيت نعاج غزال، الصالون جا واعر. البنات تقولوا لي في ال résultat final ما بارطاجيتهاش معكم حيت واحد الصالون ما جابوش، عاد يجيبوه ليا نهار الجمعة. واحد المخدات في اخر لحظة قلت لها راه بغيت مخدات في هذا اللون حيت واحد اللعيبة درتها في هذا اللون. مهم كنقول مدام بن شريف merci beaucoup وتبارك الله عليك وعلى خدمتك. Vraiment كلشي عجبني، كلشي عجبني. حتى العائلة هكا صحاباتي اللي درت معاهم des appels vidéo واللي صورت له فيديو حمقهم داكشي. انا بغيتش نحرق لكم مفاجاة، ماشي نحرق لكم مفاجاة، ما بقيتش نبقى نكثر عليكم. الجولة الاولى في صالوني، الجولة الثانية في صالوني، الجولة الثالثة في غرفتي. عندي لكم فيديو واحد ما نطولش عليكم بقوة التخربيق. شوفوا هاد السكن اللي مازالين هنايا، هادو كاملين فيهم حوايج ديال البرد ديالي، donc غادي نحلهم صافي حيت دابا غادي نمشي ان شاء الله يا ربي لبيتي ونخلي لماما بيتها، donc خصني نحلهم غدا. غنشوف مع البنت اللي معايا في الدار ان شاء الله طلع تعاوني ونحلوهم، راكم عارفين بحال ديما. وبغيت نقول واحد الحاجة قبل ما نسد الفيديو هنايا، بغيت نقول اي وحده كتابعني سيري الله يفرحك، سيري الله يعطيك ما نويتي في خاطرك، سيري انا بغيتك ان شاء الله يا ربي اي حاجة تمنيتيها ان شاء الله يا ربي يحققها لك. وبغيت اي وحده تحس داك الاحساس ديال تكون عندك دارك واستقلاليتك، احساس زوين نتمناه لكل وحده. الهلا يحرم شي وحده من هذا الاحساس، والهلا يحرم شي وحده من الذرية الصالحة، والهلا يحرم شي وحده من صحيحتها ومن صحيحه وليداتها وعائلتها، والهلا يحرم شي واحد من فرحه وليدات. راه تيقول لك المال والبنون زينة الحياة والوالدين حتى هما. وبغيت كل وحده ان شاء الله ربي يفرحها حتى هي دير دارها. والله الا بغيتها لكم، شو ماشي بالضرورة تكون فيلا ولا تكون، ولكن هي دار ديالك، تنعسي تحط راسك على المخدة، كتحسي واحد الاحساس زوين. والله الا نتمناه لاي وحده. وحتى انا عمري والله الا عمرني ما كنت كنحلم ندير داري في هاد l'âge زعما، وتكون عندي هكا دار ما شاء الله كبيرة. وهذه حتى انا الوالدة ديالي راه كانت في التعليم استاذه يعني، ودار 25 عام وهي كتخلص عليها، ماشي سهلة vraiment. وربي كيعطي لكل واحد على قد نيته. والله الا انا ماشي غنشكر لكم راسي ولا نقول لكم قلبي زوين، ولكن والله الا تنبغي الخير للناس كاملين. والله الا تنفرح منين تنشوف شي واحد عنده شي حاجة، وتنتمنى حتى انا ربي يعطيني في حالها ما فيها حتى شي حاجة، والله ما فيها شي حاجة. الله يعطي لكل واحد على قد نيته، والله يفرحكم كما كتفرحوني بدعوات زوينين. وكما نقول لكم واحد الهضرة مازال غتعرفوني، مازال ان شاء الله غادي تلاقاوني، غادي يجيو مواقف، غيجيو ظروف، وغتعرفوا من ولا الشرقاوي. vraiment كنموت عليكم وكنحماق عليكم، وشكرا على الدعم ديالكم، وعلى اهم حاجة الهضيرات الزوينين ديالي. وتساينوا الفيديو ديال ال résultat final، غادي تحماقوا على الدار. واي وحده بغات تطلب الزيت غنخلي لكم ال numéro épinglé في le premier commentaire. والناس اللي ما كيتفرجوش فيا في انستغرام غنخلي لكم انستغرام ديالي، هجموا تما راه كندير مسابقات واعرين. راه مؤخرا ربحت واحد السيدة collier ديال الذهب ديال الهبال، les iPhone، الفلوس، الحمد لله. المصداقية والشفافيه ما نهضرش عليها، راه الناس اللي كيتابعوني كيعرفوني مزيان. ايوا هادشي اللي كاين، كنموت عليكم.